يا بسم الله متوكلين عليك. بسم الله. السلام عليكم الوالدين الوليدات مالين دار كلشي بخير، اللهم لك الحمد. جمع كلشي وقول اللهم لك الحمد يا ربي، حمدك وشكرناك. الله يرحم والدينا ويرحم جميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام، واللي باقي عنده والديه اللهم تعالى يطول لهم في العمر، اللهم تعالى يشد لهم الصحة، لكن مرات اللهم تعالى يشفيهم ويفرحنا ويفرح وليداتنا وليدات الناس وجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام. داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا لكم وتبارك الله عليكم، وكنشكركم ديما على الشكر ديالكم اولاد الناس. مرحبا بالضيوف ديالنا جداد و1100 مرحبا، مرحبا بكم اولاد الناس. راكم دخلتوا عند الخوت والحباب والدم، تحياتي لكم. شكرا على الكومونتيرات وعلى اللايكات وعلى المشاهدة، وتحياتي لكم وتبارك الله على الكلام الطيب وعلى المشاهدة وعلى اللايكات. الحمد لله، بارك الله فيكم اولاد الناس. واحد من الجمهور ديالنا اليوم، والحمد لله كلكم كتديروا يديكم، كلكم كتعطيو بالقلب ديالكم، كلكم كتدعيو معايا بالقلب ديالكم، كلكم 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 ما كنساش الخير من اي بلاصة جات منكم، حتى من الدعوات ديالكم. كاع هذيك غيره على فاروق والقناة ما طالعاش وهادي راه بركة وباغي ليا الخير، سير الله يسهل عليكم. واحد الشخص اللي هو منكم اللي قدم واحد يد المساعدة، وكلكم كتقدموا يد المساعدة. والغريب الامر هو هذا الجمهور ديالي الحمد لله اللي ماشي كيقول كنعطي، تيقول لك اودي راه سخر لك الله في واحد الامانة راه هي وصلاتك اودي يا فاروق، وكيبغيوها بالستره وما تجبد سميتو وما ديرش وما ديرش شي عظيم ولاد الناس. واحد الانسان اللي هو لاح واحد البركة، لاح واحد البركة في القناة، وراه دخلت مع البركة اللي هي كنخدم عليها. وتصوروا معايا المتتبعين وعيشوا معايا. حنا جالسين كنبقاو كل مرة كنبقاو نشوفوا شحال ديال الفلوس تزادت. المهم واحد النهار لقيت 4400 22 اورو. حتى لواحد النهار كنديروا انا ودرتها حتى تلقى 51 52 اورو. او كيفاش جات هادي؟ حتى اللي معايا انا داخ قال لي شنو ما عليناش نختصر لكم. جينا نقلبوا ناض السيد اللي معايا اللي كيصاوب لي القناة ومقاد القناة قال لي هذا راه واحد السيد راه شنو دار وشنو دار وشنو دار وشنو دار، راه لاح لك شي حاجة وحنا كنقولوا. وهنا شكون هذا الانسان هذا؟ ما عطاش السمية ديالو، ولكن عطى الاسم ديال المدينة ديالو، هي الناس ديال وجده. واحد dédicace الناس ديال وجده، والتهاني لكم وتحياتي لكم. هذا خويا الوجدي اللي مكتوبة عليه الوجدي راه عطاه واحد البركة تماك. وسير ولد الناس الله يرحم لك الوالدين، ولا باقي عندك حيين سير الله يطول لهم من في العمر، لك اللهم تعالى يشفيهم. وتا انت سير الله يشد لك في الصحيحة ديالك، الله يجعلها ميزان مقبول عندك. ولا كنتي مجوز الله يستر لك ديك المراة ديالك مولات الدار، ولا كان عندك الوليدات سير الله يفرحهم لك ولد بشي مستقبل يكون ناجح في الحياة ديالهم، والله يبعد عليكم الشر كاملين الجمهور ديالي. وشكرا لك وتبارك الله عليك ولد الناس، والله يسهل عليك. الجمهور ديالي كلكم حباب وكلكم اصدقاء ديالي، وما كاينش صباغه وما كاينش شي هضره اللي كتهضر، راه الحقيقة كتكون تتخرج من القلب. مهما كنضرب في قلبي الا راكم في قلبي، ماشي كنتنصبوا على بعضياتنا وماشي حنا غاديين في واحد الحاجة اللي هي معقولة. حتى من الجمهور سبحان الله، شحال من واحد كسالي يا ولدي وكسالي، شحال من واحد يا مرا يا راجل، شحال من واحد دار يدو، شحال من واحد والله الا تنشجد ونطلب الله وندعي معاهم ان هاد الناس هادو راه كيديروا شي حاجة وكيبغيو عاد عوض الخير، راه ما كيبغيوش تسميهم ولا عطا ولا دير لا live ولا دير لا والو. داكشي انا هنا ما عنديش، دعوة الخير هي اللي محتاجينها. سير الله يسهل عليكم اولاد الناس داخل الوطن وخارج الوطن اولاد الناس، الله يخلف عليكم. وانا راه خصني نقول هادشي، راه مضطر عليا باش نقول هادشي اولاد الناس. راه واحد الانسان كدايز وما ديدو كتعطيه واحد الصدقة كتوهلها، واش داك السيد تيبقى ساكت؟ راه تيعطيك دعيوه وما عرفتي عاد من اول المهم. اليوم عندي واحد القصة وخديت من وقتكم شوية، وانا جمهوري الحمد لله في اي وقت ديالو. واحد dédicace الجمهور ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، تبارك الله عليكم. اليوم عندي في واحد المؤسسة واحد القصة اللي مشرمله، قصة مشرمله وتصنت وتصنت الوليدات، تصنت. شوف بنادم اللي غيدخل يدار عقلو شنو مال الوقت، شنو داقين ليهم وشي ما غيعقل عقل على شي. تصنت. هادو واحد جوج عصابات في quartier واحد، هاد ال quartier اللي فيه جوج هاد العصابات هادو وكلشي خدام بيع وشرا وكدا وبزنازه وكلشي صحاح تماك والتلاويح الروينه. هاد جوج عصابات اللي غنقولوا جوج عصابات، علاش قلنا جوج عصابات؟ لان جوج عصابات ملي كتفوت تتولي ثلاثة كتولي تكوين عصابة. ملي كيكونوا جوج ما كتكونش تكوين عصابة، ولكن ملي كتوليو ثلاثة كيولي تكوين عصابة اجراميه، كتولي هكا بهذا اللفظ هذا. هاد الجوج مجموعات، جوج هاد العصابات اللي كان ماكشي كنفتخر بالعصابات ولا انا كنشوف القصة، انا ما كندليش بشي راه داك الشيء فاش كان واعر ودا، لا. هادوك تيبيعوا وشريو وهادوك تيبيعوا وشريو وتصنت. وهاد السناح هذا ملي غيجيو وتصنت. شوف النزيل الدماغ ديالو كي داير، مرض. راه ملي كيدخل بنادم تيولي مرض، تتولي تفكر لاي حاجة خصك تحضرها. هاد جوج عصابات اللي هما برا، النفس عندهم برا، مدابزين بعضياتهم، ضاربين، شي تيتصور على شي. المهم شي وحدين طاحوا في هاد المؤسسة هادي ومعتقلين، الاخرين كيبيعوا ويشريو تيدبروا 100 غرام 50 غرام حبيبات كدا هادي. المهم هادو خدامين وهادو خدامين والنقير بعضياتو. ان راه شحال من قصة كنعاودو على بحال هاد الشكل هكا، المتتبعين عيسيروا معايا. هادو كيبيعوا هادو كيبيعوا، وهي منافسه لا في اللبس ولا في التصاور ولا في اي حاجة. هاد الناس اللي اضطروا وكثر ال rondage وكثرات عليهم الهضرة في ال quartier، حتى من الناس البزنازه اللي كيبزنزو تماك تيخافوا من هاد الروينه طيح شي روح الله يستر ولا شي محاولة القتل، كيولي البيع والشراء وكتولي الروينه. هاد البزنازه هادو اللي تينوضوا تيهضروا مع رئيس الحي تيقولوا له ودي راه دوك فلان وفلان وهذاك راه شي نهار غادي طيح الروح. رئيس المعقل ديك اللعبة ديال تيبان رئيس الحي ماشي رئيس المعقل، ديك اللعبة ديال تيبان الدم معروفة. خدامين هذا هنا هذا هنا، المهم شي تيتلاقى مع شي في الكور في الكروه كدا، العياقه كدا والتخزاز والله المرض داير بعضياتهم، ما تيدابزوش ولكن راه المرض بعضياتهم. هاد الايام هادي واحد الايام باش بغا تدخل للصح القرقوبي ما كاينش، تصنت القرقوبي ما كاينش. ومنين القرقوبي ما كاينش هما جالسين اش ولاو كيقولوا بعضياتهم، واش ولاو كيقولوا حتى الناس اللي هما عارفين القصة ديالهم وعارفين وتيتقداو من عندهم وكذا وهادي. المهم الروينه واقعه. الدراري اشنو القرقوبي ما كاينش، اش ولاو كيقولوا؟ والدراري في ال chambrée وفي الكروه تيقول له والله نهار توجد هاد الشيء راه في الكريه دابا، راه الليل هذا والكروه تيجي جيت الماء وتيبدا يهضروا الدراري بعضياتهم والدقان وديال الحبس، داكشي ديال الحبس المرض. والله نهار تحضر على الدواء، كيقول له والله نهار توجد، والله وبنان ما غيشوف شي حاجة اللي ما عمرو شافها. انا دابا انت كتقول هاد الهضرة هادي ولا ما كانش القرقوبي ما دابش، الا ما كانتش القرقوبي وشي حاجة اللي غتدخل الدماغ تعاونك، لا انت كتسنى القرقوبي، ان القرقوبي الا بقيتي تابعو راه غيسخنك وغيدبر لك عليها وغيعاونك وغيدير لك شحال من حاجة، ولكن في الاخر ولد امي انت راه غتدبر على حجره ديال التيتانيك. ان الحجرة ديال التيتانيك لا مشات تهبطات راه ما كتطلعش التيتانيك، التيتانيك قداش عامسك الحجرة ديالو كي دايرة راك غتدبر عليها. هنا اللي الهضرة بدات تدار الدقان وهذا كثر، الكينه ما كايناش. مزغوب الله هذا اللي غيدخل الكينه نهار الاول شكون هو. هنا اللي واحد الوقيته اللي ضربوه واحد شي 20 يوم هكا، وكل شيء كيدير المجهود ديالو باش يدخل الكينه. ما كاينش ديك اللعبة هادو، راه شحال من واحد مقاتل وشحال من واحد، ولكن كنعطيكم هاد القصة ديال هاد جوج عصابات كي غتخرج النتوج ديالها كي غيخرج. اول حاجة دازت هاد 20 يوم بدات تتبان الدواء وتيبان بالغلا. سمعوا الدواء دخل، المهم هنا ماشي في ال quartier عندهم بنادم موجد. الاخرين سايقين الخبار بلا راه كيقولوا نهار الكينه راه كاينين الناس وكيوصلوا الهضرات بعضياتهم باش ياخذ جوان جوج كدا. المهم تبرقيك داير بعضياتنا، شي كيوصل بالبالات صعابه. المهم هذاك النهار قلت لك ما كاينش الدواء في ال quartier، بانت في قنت خور. هنا اللي بدات تتسري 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 وهي تدخل لل quartier. دخلات لل quartier صافي ولات مباح، لان ملي كتدخل كتطلق صافي مباح. تشدات البزناز يشدات البزناز يشدات البزناز، واحد الفوق تلاقى واحد الجهة الاخرى وجوج هنا وجوج هنا، كترون تتولي الكينه بزايد. هنا اللي بداو تياخذوا الكينه وبدات التقرقيب، التقرقيب ماشي ديال المطايفه، هي التقرقيب ديال التصاور بعدا شوية وهي وجدات. ولكن راه قال لك قولا وفعلا، راه كانوا كيقولوا بعضياتهم بلا نهار توجد كذا وكذا. الناس كتقول ناري ناري، ودراري عارفهم رئيس المعقل وعارفاهم la BAG وعارفاهم المعقل تماك، كلهم عارفين معروفين دراري باسلين، لا هادو ولا هادو بكل صراحة. ومشكل باش تهضر معاهم وتجي تظلمهم شي لعبه ولا كذا، راه لا دراري بساله بساله ديال بصح، هما راه ولاد مدينة وحده وتقريبا ولاد حومه وحده. هنا اللي بغا يبدا يدوروا على السناح، والسناح ملي غيبدا يتصوب تصوروا معايا كانوا باياسات كبار، دخلوا واحد الباياسات صغار، وهذوك الباياسات منين كتنعس وكديرها في الباياس اللي فوق كتبان لك واحد الحديدة دايرة بحال 14، كتحيد ديك الحديدة كتنصل من الباياس. راه هادشي راه عارفين les youtubeurs صحاب القنوات، وكتحيد راه عاودوا على هادشي حتى هما القضية ديال تتحيد وكتمشي، وكاينين les professionnels في هادشي، وكتولي 14. شتي كتولي 14 جنويه كتمضى. هنا اللي شغنقول لكم اللي هاد السناح هذا اللي على ما يدوروا عليه، وهنا اللي بداو تيدوروا بداو تيحيدوا هاد ديال الباياسات. القضية ولات غادا تسخن القضية. هنا القرقوبي راه تطلق، هنا ما تيتناقروش بعضياتهم، لا هنا اللي واحد وقيته بداو تيصوبوا معذبين في دوك الحديدات وهذا. هنا اللي قصدوا واحد المقصود، وحده من العصابة مشات لعند واحد البزناس، وهذا البزناس تيبيع ويشري وكذا وبخير حتى هو وبمولا كلمة وكذا. المهم نقولوا moyen زطموا عليه، هو مالو تيدخل المضاوات. مشاو عنده هاد العصابة هادي، دخلوا عنده السلام سلام، قالوا له ودي بغينا شي لعيبات، قال له ودي راه مالي الوقت داروا فيا، قالوا لي حبس متبقاش قد مضاوات لا شي لعبه اخرى. المهم راه هكا جاوني كاري كيفاش عيشوا في الناس شي ضريبة ودوزها عين من تحت. هنا اللي بدا كيقول لهم لا وكذا وهادي. هنا اللي واحد العشية جاو عنده، لا يا ربي في ديك العشية كيهضروا معاه، تناقشوا معاه كذا، هو خدام تيبيع وكذا المهم هنا اللي هبطوا ديك العصابة قالوا لهم شنو وما يطلعوا له، طلعوا له شنو غنقول لك، طلعوا له لل chambre وما يدخلوا لل chambre، هو مرقوم بزناز معروف. المهم كيف كنقولوا ما يمشي دوك الطوبات صحابتي في ثقيلة ما عليناش، معروف تيبيع معروف عند مالين الوقت معروف الى اخره، شنو كيجيب هو اللي معروف بالتلاويع وكذا وهادي ما علينا. درموا له لل chambre سط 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 بالخف، هي الهيبة عا كيهيبوا طنطن فايا وكذا، والقاده لقاو 4 ديال المضاوات اللي لقاو، ولقاو جوج من هادوك ديال البياصات مصاوبين مريقلين، ضربوا داكشي صيفطوا بنادم بقاو ملاهيين معاه هيبو جاو مالين الوقت شنو القضية فيها ممنوعات اشنو من الوقت ديك اللحظة جا ما قشبل والو، شنو كاين شنو كاين شنو كاين. هنا الاخر ساكت مدهشر، ما ضربوه لا بمضا ما خاص غير هيبو بالمضاوات. المهم ما عليناش، عيب مضاوات غير ديال الخضرة راه باقي يلاه كيقادوا المضاوات، راه على ود المضاوات هما تيقلبوا. هنا اللي استولاو على واحد 4 ديال المضاوات. بوضلعات وواحد الجوج. داكشي مشى بالباله بمالي الوقت، ساقوا الخبار لحقات في العشية بلا راه la fouille la fouille la fouille، ما كاين لا la fouille لا والو. عارفين داكشي مالي الوقت هما حباسه، عارفين داكشي بلا راه مشات تردم وما خصو يقلبوا. ماشي غيقولوا كاينه في ال chambre، الا دخلوا ال chambre غيكونوا هما الوقت عي كوانب، لا خصو يعرفوا فين داكشي فين مشى. وهنا اللي تلقوا الناس ديالهم وتلقوا، وهنا اللي داكشي تسخن ما بانش، ما ضربوش شي chambre شي la fouille ولا كدا، لا ما كاينش شي واحد جا قال لهم راه اللعيبات راه كاينين تماك، ما يقدش ويدخلوا ما يلقاوش مصيبة عند داك اللي جا قال لهم. وهنا اللي ترونات العصابة الاخرى، سمعات الاخرى شنو دايرة شنو دايرة، وعارفه بلا كتوجد ليها، وهادوك حتى هما راه كيوجدوا لهم. هنا اللي فاقوا لبعضياتهم وعارفين بعضياتهم بلا الروح غطيح بعضياتهم، وما كاين لا بدابزه لا والو، كاينه عيد تبرياب بالفم. هنا واحد الوقيته هاد العصابة بانت مشات البنادم دهشرات ديك العصابة الاخرى، ديك العصابة حتى هي ما كتقولش ان شاء الله. وهنا اش غنقول لكم، لواحد النهار في النهارات اللي ما تيكونش رئيس الحي وما تيكونش رئيس المعقل وما كيكون حتى شي واحد، تيكونوا هادوك الموظفين، المهم شي موظف كيشد ال quartier ولا جوج، المهم تينقصوا الموظفين. وهنا اللي شغنقول لكم، اللي جا هاد النهار هذا ديال النهار ديال الحد، هاد النهار ديال الحد اللي الاخرين راه مستعدين والاخرين راه مستعدين، ولكن هاد النهار اللي اختاروا راه اختاروه حتى الاخرين، ما اختاروش فوقاش غادي تنوض المقره. الاخرين طايحة لهم بين السبت ولا الحد، والاخرين طايحة لهم بين السبت ولا الحد، تيعبروا على حساب مال الوقت، ما يكونوش قراب في التدخل دغيا. اشنو هادو باغيين يطيحوا الرواح؟ هادو هاد جوج عصابات اللي كانت تبريا عليهم، ورئيس الحي ما رونداش. ان رئيس الحي شحال من حاجة كتكون وما كيعلمش بها، شحال من حاجة كتكون وما كيعلمش بها. وهنا اللي بقات هكا، وداك النهار ديال نهار الحد صقح داك النهار. نشوفوا شنو غادي يوقع في الجزء الثاني المتتبعين، ونخليوها في التشويق ان شاء الله. نشوفوا شنو غادي يوقع بين هاد العصابات، وعلاش اختاروا بين السبت والحد، وشحال من واحد كيكون كيبغي يضرب شي واحد ولا هادي الا السبت والحد. السبت والحد ما تيكونش رئيس الحي اللي غيخسر معاه، المهم تيكونوا على الموظف ولا جوج، المهم كتجيهم ساهله في اي لعبه. شكرا للجمهور ديالي داخل الوطن وخارج الوطن. نخليو الجزء الثاني الوالدين هادي ولاد الناس.